عظمة جندي ودقة أسمي يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي قبلي لابتلاء كرمك وصالف بركابي يا إلهي وسيدي وربي أتراك مؤذني بنارك بعد توحيدك وبعد من توى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك حيات أنت أكرم من أن تزين من ربيت أو تبعد من أدليت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورقبت وليت شئري يا سيدي وإلهي ومولاي أنزلت الدار على وجودك خرت لعظمتك ساجدا وألا أحسنت ندمت بتوحيدك صاددا وبشكرك قاددا وألا علوم لترفت بإلهيتك مغضبا وألا زمائر غوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وألا جوارك إلى أوطان تعبدك طائعة وأشارت باستغفارك مزئرة باباك ززت نامك ولا أخبرنا بفضلك يا كريم كريم يا رب يا كريم يا رب وأنت تعلم ذنبي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها ألا أن ذلك بلاء ومكذوب قليل مكذوب يسير مقام مسير مدته وكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكارم فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي
المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولباب الله أزج وأبكي لأليم العذاب وشدته عبد طول البلاء ومدته ولئن سيرتني للعقوبات مع أعدائي وجمعت بيني وبين أهل بلائي وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك وهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك وكيف أصبر على فراقك وحبلي صبرت على غمرك وكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أصبر في الدار ورجائي يبقى فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأزجن إليك بين أبلغا ثلجا آمري ولأصرخن إليك صراخا مستصرخين ولأبكين إليك بكاء فاقدين ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستخشين يا غياث المستخشين يا